مكياج. هون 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 هون. بابا يلا بلش. جيب مكياج. هدول عيال، هدول. بدي بلش، بدي بلش. بابا الشعلانة هوني. سلام حلو. شلت هاد هاي. حلو. هلا صار لكي. بيكي بيكي. شنو شنو؟ هاي بدي هاي. هيك حلو حلو قوي. حبلنا تفوت على حلوة لبضايا. هلا بدي سنة بابا. ايش يا الله، ايش بابا، ايش سكولي. وي وي. عيني انا بابا. ولك حمودة. ايوه مين هالحلوة؟ ورجيني لا شوف يا بابا. عاملة مكياج. لك مين حط لك هال make up؟ انا انا. انت حطيتيه؟ هذا انت سويتيه؟ والله غير شكل يا السولة. ورجيني لا تفتلي. ايوه لك حمودة لذيذ. بابا جايب لك اكلات. ورجينا اول شيء يا بابا. يا خيو اعطيني بوسه. خيو تفضلي يا سيدي. عن جد هي حطت المكياج؟ انت حطيتيه؟ ايه انا حطيته. شلون هيك مظبطة؟ والله طلعان حلو. لا عن جد هي حطت المكياج؟ ماني مصدق. السولة والله طلعان معك حلو يا بابا. وانت اكيد انت حطيتي المناكير؟ الصراحة المناكير يعني كمان زيطين والله. قد ايه طولت؟ ضلت كثير كني ما؟ قد ايه ضليتي يا بابا عم تزبطي بالمكياج؟ ايه. خليني اجيب لك اكلات. ايه روحي يلا خلي الاجواء. بنتي شطوره، برافو عليكي برافو. انا عن جد عن جد صدمتني اذا هي عن جد حاطه المكياج. يا لطيف شو هالجيلات حمودة ولك يا سيدي. برافو يا ياسين. جيبي لنا كاسة مي بابا. لهون بيكون انتهى الفيديو، واذا عجبكم المحتوى بنرجع بنقول لكل العالم يلي عم تشارك الفيديو او يلي عم تعلق على الفيديو، يلي عم تساعدنا على نشر الفيديو، بنحبكم كتير كتير. اسيل cute، bye bye.